Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite des mathématiques de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons la page 38 et la page 39. Donc la page 38, on va commencer tout d'abord par la page 38 dans cette vidéo et on va voir la page suivante dans quelques instants. Donc on va la page 38. Donc pour la page 38, donc on parle les périmètres et les aires. Donc les aires et les périmètres. Donc ce sont des définitions. Donc par cœur. Le triangle, donc on a la base fois la hauteur divisée par 2. L'air, le carré, on a le côté fois le côté. Le rectangle, la longueur fois la largeur. Le moyen, le losange, donc le قطر الكبير في الصغير مقسوم على 2. بالنسبة للمتوازي الأضلاع, la base fois h, la hauteur bien sûr بحال المستطيل. donc بالنسبة للشبه منحرف عندنا la grande base plus la petite base multiplié par h divisé par 2. donc بهذا بالنسبة للمحيط الأضلاع. donc خص يكون عندنا جميع الأضلاع حاضرة. Voilà, donc on va s'exercer. غنمشيو l'exercice numéro 4. EFGH est un parallélogramme. donc هذا هو بطبيعة الحال عبارة عن متوازي الأضلاع. ses côtés mesurent 8 cm et 5 cm. donc عندنا لو كوتي الكبير فيه 8 سنتيمتر ولو كوتي الصغير فيه 5 سنتيمتر. سا هوتور 4,5. دونك لاحظتوا هنايا كيعطيونا لي دوني نيسيسير بور كالكولي لا سيرفاس اي بور كالكولي لو بيريمتر. اذا هادو هما المعطيات. ديما فاش تجي تحسب انت واحد المساحه ولا واحد لابد خصك تشوف واش عندك لي دوني نيسيسير, يعني المعطيات الضروريه. الا ما كانتش المعطيات الضروريه بيان سور باش كتعرف انت واش المعطيات عندك الاساسيه كاينه, خصك تكون كتعرف العلاقه اللي كتحسب لا سيرفاس مثلا ولا لير كنسميوها لير. دونك هي خصك تكون عارف بان هي لا باز فوا لا هوتور بيان سور ايكيفالونت. دونك دابا عندنا هادي سي اون باز وهادي لا هوتور تاعها, اولا نعتبروا هادي وهادي لا هوتور, ولكن هاد لا باز هادي سي اون اوتر باز ولكن ما عندناش لا هوتور. دونك ما غاديش تقدروا نحسبوا بهاد لا باز, خصنا فورسيمون نحسبوا بلا باز الكبيره. دونك دابا غادي نمشيو نديروا الكالكول بور لير بالنسبه للمساحه. دونك عندنا لا باز فوا اش. دونك شكون هي لا باز؟ سي 8 ملتيبليي بار اش سي 4,5. ماشي هذا سني با زين اوتور. لاوتور كتكون الارتفاع كيكون عمودي, هذا ماشي عمودي, هذا سي ان كوتي ديال le parallélogramme. Donc on a 8 multiplié par 4,5. donc est-ce qu'on peut faire un calcul mental? Oui. comment faire? غناخذ جوج غنضربها في 4 ادمي غتعطيني 9 في 4 36. donc 36 سنتيمتر كاري. donc انا دائما فاش يكون عندنا امكانيه دو فير ان كالكول مونطال اون با بيزوان ديال الكالكولاتريس, واخا كيعرضنا للخطا سي با غراف, لان مع الوقت الانسان كيتعود مع الكالكول مونطال. لو كالكول ريفليشي. علاش؟ لان سي تري امبورطون, لان كينهنيك ما كيتعبش. دونك علاش انا كيعجبني لو كالكول مونطال, ما كنبقاش سير قلب على الكالكولاتريس, سير دير عمليه كذا ايتترا, كتشتت في التركيز ديالك. دونك سي تري امبورطون دو فير ان كالكول مونطال. ويمكن نعاودو مثلا نتاكدوا. دونك جوج الا ضربناها في 4.5 كتعطي 9, وكتبقى هنا 4 في 9 36. كالكول سون بيريمتر. دابا بالنسبه للبيريمتر شنو هي لا ريغل؟ لا ريغل هو كنجمعوا لي كوتي. عندنا جوج ديال لي باز كبار وجوج ديال لي باز, اولا جوج ديال لي كوتي كبار وجوج صغار. دونك كيس كون في بيان سور كنديروا ا كبيره زائد بي ا بلس بي فوا 2. غادي نعتبروا هذه هي ا وهذه بي. دونك غادي نجمعوا. دونك عندنا 8 بلس 5 multiplié par 2. 8 plus 5 est égal à 13. D'abord, on dit le calcul mental. 8 plus 5 est égal à 13. 13 fois 2 est égal à 26 centimètres. Ce n'est pas carré. Donc, dans ce cas-là, on peut le carré. Donc, هذا بالنسبة le parallélogramme. D'abord, on dézoule l'exercice suivant. C'est l'exercice numéro 5.
observe attentivement ce losange. هذا اللوزونج هذا هو المعين. الخصائص نتاعو اضلاعه دابا الى اللي بغى يتحكم في الدرس هذا ديال لي بيريمتر اي لي زير خصو يكون عارف ثلاثه ديال الامور الرئيسيه. بروميير دي شوز خصك تكون عارف لي كاركتيرستيك ديال كل الخصائص نتاع المعين. مثلا علاش؟ لان خصني نكون كنعرف بان هاد الاضلاع سون متقايسين. علاش؟ لان الا قالوا لي حسب انا لو بيريمتر خصني نكون عارف بان هادو بحال هما كيعطيوني غير واحد. سكيفي اننا الا ما كنتش كنعرف ان خاصيه المعين هي انه عنده 4 الاضلاع متقايسه ما غاديش نحسب لو بيريمتر، ما غاديش نقدر نحسب المحيط. كذلك من الخصائص اللي خصني نكون كنعرف بان كنعرف كيفاش كتحسب المساحه. مثلا المساحه بالنسبه لهذا هي لير ايتيغال لو دي كبيره في الدي صغيره ديفيزي بار دو، يعني القطر الكبير في القطر الصغير ديفيزي بار دو. خصني نكون كنعرف ايضا بان الاقطار كتلقى في المنتصف لان يقدر يعطيني غير النص. دونك هادو لي بروبريتي نقدر، وخصني نكون كنعرف بان كيفاش كيتحسب المحيط. دونك هنا ثلاثه ديال العناصر اساسيه كتخليك تحسب المحيطات والمساحات بكل سهوله. انني كنعرف القاعده اللي كتحسب المحيط، القاعده اللي كتحسب المساحه، وزائد الخصائص. الا ما كنتيش كتعرف الخصائص غادي tu vas te bloquer، غتبلوكا بطبيعه الحال. دونك on va d'abord répondre à la question. Son côté c'est mesure. Son côté c'est mesure. علاش سماو سي؟ جابوها من كوتي. اذا شحال الطول نتاع لو كوتي نتاعو 13 سنتيمتر. انطلاقا من المعطيات، انطلاقا من الشكل، كنعرف بان الاضلاع نتاعو متقايسه. اذا عنده كوتي بحال المربع، حتى المربع يتميز بان كوتي، ولكن المستطيل لا. المستطيل لو ريكتانجل كيتميز بجوج، كيتميز بلا لونغور ولا لارجور. اذا كل واحد باش كيتميز. اذا هنا لاحظوا جيدا، اذا عندنا غادي نجيو غير هنايا بلا ما نكتبو هنايا. اذا هذا باش كيتميز المثلث خصني نكون عارف بان كيتميز بلا باز الى هوتور. هادو هما يعني لي بارامتر باش كنحسب. بالنسبه لهذا عنده ضلع واحد خصني نكون عارف هو لو كوتي. بالنسبه لهذا ال كبيره ال صغيره. بالنسبه لهذا دي كبيره دي صغيره، ديامتر كبير ديامتر صغير. بالنسبه للمتوازي الاضلاع بي و اش. بالنسبه لهذا ثلاثه ديال لي بارامتر، عندنا بي كبيره وبي صغيره واش. اذا لاحظتوا هادو هما منين كنصيغوا المحيط والمساحه. دونك هادو هما المربع عنده واحد، المعين عنده ثلاثه، المعين عنده حتى لو كوتي القطر الكبير والقطر الصغير. اذا هما هادو اللي من خلالهم كيحسبوا المحيطات والمساحات. دونك نرجعوا سا بوتيت دياغونال. هاهما كيسولوني على لا دياغونال ديالو الصغيره شحال كتساوي 5 سنتيمتر. اي دونك هنا خصهم يكونوا مبينين نورمالمون، خصهم يديروا لنا هكا باش يبان لينا بان الامر، ولكن حنا اون فالا شوازيغ هكا. دونك 5 سنتيمتر. بالنسبه للسؤال الموالي لا غروند دياغونال، اذا هادي دونك غروند دياغونال فيها 12. دونك دي كبيره. علاش يطلبوا مننا هادشي؟ باش كيوجدونا نحسبوا لير اي لي بيريمتر. لان القاعده ديال لير شنو كتقول؟ كما كتبتها هنا سي ا ايتيغال دي فوا دي صغيره ديفيزي بار دو. الا رجعتوا للطابلو الفوق تلقاوها. دونك دي كبيره هي 12، دي صغيره هي 5 ديفيزي بار دو. اسكو جو بو فير ان كالكول مونطال بلا ما نمشي للكالكولاتريس؟ جو بو. عندي 12 في 5 كتعطيني 60. 60 الى قسمتها على جوج 30. دونك 30 سنتيمتر كاري. دونك بالنسبه لو كالكول ديال لو بيريمتر نتاع لو بيريمتر بحال المربع، كنضرب 4 فوا لو كوتي بحال المربع. اذا 4 لو كوتي شحال عندي فيه 13. بغيت نحسب هادي نضرب في جوج ونعاود نضرب في جوج. كالكول مونطال 13 الا ضربتها في جوج كتعطيني دونك 13 فوا 2 ايتيغال 26. 26 فوا 2 غتعطينا 52. دونك 52 سنتيمتر هو لو بيريمتر نتاع هاد اللوزونج. فوالا سي لا فان دهاد لا سيونس. موعدنا مع لا باج 39 دون لا بروشين فوا.